سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. سلام عليكم، سلام سلام، شرفنا بحضوركم يا ضيوفنا الكرام، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. لا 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 جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانة، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. جيتونا برضاكم لبيتوا دعوانا، واحنا يا بلقاكم قلوبنا فرحانة، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية يهديها لكم. لا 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 ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ذل لمعانا، فالعم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. ما أحلى رؤياكم نورتوا يا حبابنا، إن شاء الله يهنا بالكم في ظل لمعانا، العم يزيد يرحب بكم وألف تحية أهديها لكم. السلام عليكم. اليوم رانا في مناسبة مهمة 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 جدا، هي اليوم العالمي للأطفال المصابين بمتلازمة داون، la trisomie 21، les enfants trisomiques. رانا هنا باش نحتفلوا معاهم عمو يزيد مع باخرة الدوفان، مع مجمع الشروق الإعلامي، شركة رامي وشركة شيبس مهبول. عرضوا أطفال مع الأولياء نتاعهم إلى نزهة في الباخرة. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني أرجوك، سراء ضراء في الله أخوك، معناه الإخاء. ساعدني أرجوك، سراء ضراء في الله أخوك، معناه الإخاء. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني شيخ أتعبني حملي، ساعدني عليه أوصله لأهلي. واش نسيبو في المدرسة؟ واش نسيبو؟ الحضرة. واش؟ الحضرة. واش نسيبو في المدرسة؟ الكراريس؟ واش نسيبو؟ شكون اللي يعرف؟ ستيلو. قول لي واش نسيبو؟ stylo. stylo، bravo bravo. المديرة. مديرة؟ تحبها؟ لطيفة المديرة، elle est gentille، gentille المديرة. يا bravo bravo. أنا prof، أنا. قلتي déjà؟ نصيبو الورقة قلم dessin. الورق تاع ال dessin، OK. واش نصيبو وليدي؟ هذا يقول لك اذنيه. واش نصيبو؟ نصيبو المعلم. واش نصيبو؟ ألوان مائية. OK. أنا ماذا بيا نروحوا في نفس السياق. درت لكم أغنية، حاجة نقراو بها. قلمي قلمي، لانه الانسان اللي ما عندوش قناعة بلي الامم ترقى بالعلم. حقيقة الاخلاق مهمة جدا. انا والله الاخلاق والعلم نحطهم في نفس المرتبة. الاخلاق مهمة، انما الامم الاخلاق ما بقيت، انهم ذهبت اخلاقهم ذهبوا. اذا احنا ماذا بينا نحافظوا على اخلاقنا، والعلم بالعلم ترقى الامم. عمو يزيد يقول في الاغنية تاع القلم: قلمي قلمي صغير الحجم ولكن. وراهي ميليسا، تعالي غني لهم الاغنية. واش يقولوا؟ قلمي قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الامم. voilà، بفضلك سمت كل الامم نحو القمم. نحو القمم. واش بنتي حبيتي تغني؟ غني يلا. أنا في باب دمرال إني في باب. برافو، يتغني لكم أغنية أنا شرطي المرور تاع عمو يزيد. أنا المرور كلي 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 فرحة وسرور. أنا شرطي المرور كلي كلي كل بهجة وسرور. برافو برافو برافو. أنا نظن نبداو بها، ما نبداوش بقلمي، راح نغني لكم قلمي، ولكن مادام غنتها تعرفيها انت ثاني. قولي لي بنتي. أنا قمارو بك. ها؟ قمارو. قمارون، الله يبارك. وشن؟ واش حبيت تغني؟ موطني؟ تعرف تغنيها؟ خلاص. واسمك؟ مهدي. مهدي حاب يغني لكم موطني، تعرفوها؟ اليوم نشوفوا شكون اللي حافظ موطني ولا لا. لا غنيها لنا. موطني موطني لا جلال والجمال وسنا في باع في رباك في رباك الحياة والنجاة أهلا والرجاء في هواك في هواك. برافو برافو برافو. تصفيق عليه تصفيق عليه تصفيق عليه تصفيق عليه تصفيق عليه. OK، واش قلتي لي بنتي؟ نحبك. اوه قالت لي نحبك. انا تاني نحبك بنتي. نغنوا الشرطي. يلا نغنوا. انا شرطي المرور كلي كلي بهجة والسرور. شوفي في الكاميرا بنتي، دوري الكاميرا. voilà، يلا. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أحارب الإجرام، أخفف الزحام، أساعد الأطفال، شجاع مقدام. أحارب الإجرام، أخفف الزحام، أساعد الأطفال، شجاع مقدام. أنا شرطي المرور كلي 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 بهجة وسرور. أصون. أحفظ النظام، أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أصون الأمانة، أحفظ النظام، أحارب الخيانة وأضمن الأمان. أنا شرطي المرور، كلي بهجة وسرور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنظم السير، أراقب العبور، أساعد الغير، مبتسم صبور. أنا شرطي المرور، كلي بهجة وسرور. أنا شرطي المرور، كلي بهجة وسرور. أنا شرطي المرور، كلي بهجة وسرور. شكرا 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 شكرا، bravo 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 bravo. على بالكم اليوم انا اكتشفت des dons، انا ما كانش على بالي بلي يحبوا يسمعوا الغناء كامل، mais ما على باليش بلي يحبوا يغنوا. Donc monsieur عموره، من اليوم رايحين نديروا لهم une séance karaoké كاش نهار. لا ونديروها هنا، نجيبوا لهم la musique، الغناء اللي يحبوا يغنوه كامل يغنوا. تحبوا تغنوا؟ Voilà, y a des dons cachés. Donc اليوم اكتشفنا باللي يحبوا يغنوا الاطفال، donc رايحين نعاودوها وكامل تغنوا ان شاء الله في هذا المكان. واذا كان اكتشفنا اصوات تروحوا لقاعات كبيرة كما يروح عمو يزيد، تروحوا لقاعات كبيرة ان شاء الله. اذا مقبله، واش وليدي؟ تعال قول لهم اسمك. عبد الحق. واش حبيت تقولنا؟ غني. حبيت تغني؟ قلت لكم. هيا غني. ساعدني ساعدني ساعدني، محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني أرجوك، سراء ضراء، في الله أخوك، معناه الإخاء. ساعدني أرجوك، سراء ضراء. راح يغني معايا قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. يلا تغنوا كامل معايا قلمي. علي. قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. به أرسم وبه أكتب ما يجول في خاطري، أحمله أينما أذهب، يصحبني في مشواري. به أرسم وبه أكتب ما يجول في خاطري، أحمله أينما أذهب، يصحبني في مشواري. قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي صغير الحجم ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. كل علم دونه وروى تاريخ الأزمان، فالقلم. نحفظه حتى لا يمحيه النسيان. كل علم دونه وروى تاريخ الأزمان، فالقلم دوما يحفظه حتى لا يمحيه النسيان. قلمي قلمي صغير الحجم، ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي قلمي صغير الحجم، ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي آية من القرآن، وهو أول خلق الله، سخره الرب المنان، له في الدين والدنيا مكان. قلمي آية من القرآن، وهو أول خلق الله، سخره الرب المنان، له في الدين والدنيا مكان. قلمي قلمي صغير الحجم، ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. قلمي قلمي صغير الحجم، ولكن بفضلك سمت كل الأمم نحو القمم، فالعلم رهين بك قلمي. Bravo bravo bravo، كاع حابين تغنوا على بالي. معليش انا عندي لكم مفاجاة، معليش نزيدوا اغنية ومن بعد نروحوا للمفاجاه. المفاجاة عندي زوج مفاجات لكم اليوم. المفاجاة الاولى كما قلت لكم رايحين نروحوا في البابور نديروا الزيارة. Malheureusement راكم تشوفوا البحر مقلب ما نقدروش نخرجوا، ولكن نخرجوا المرة الجاية. انا حبيت نزيد لكم اغنية، هذه الاغنية ما نقدرش ما نغنيهاش، اللي نقول فيها ساعدني. ساعدني محتاج لك. تعرفوها؟ ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. voilà، كن جنبي، تعرفيها؟ روحي لنا بنتي، روحي لنا. ها ها. ساعدني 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 بلا جلال، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك، ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. برافو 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 برافو. إذا تصفيقة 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 عليها، تصفيقة تصفيقة. oui وليدي وشن؟ معليش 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 معليش، الله يبارك. إذا تغنوا معايا كامل، ساعدني ساعدني محتاج لك. يلا. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني أرجوك سراء ضراء، في الله أخوك معناه الإخاء. ساعدني أرجوك سراء ضراء، في الله أخوك معناه الإخاء. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني شيخ أتعبني حملي، ساعدني عليه أوصله لأهلي. إنني شيخ أتعبني حملي، ساعدني عليه أوصله لأهلي. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني أعمى لا أرى طريقي، أوصلني أرجوك لأرجاء السوق. إنني أعمى لا أرى طريقي، أوصلني أرجوك لأرجاء السوق. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. إنني معاق بطيء سيري، كلي معينا كم تلقى من خيري. إنني معاق بطيء سيري، كلي معينا كم تلقى من خيري. ساعدني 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 محتاج لك، أنقذني وأعني، كن جنبي وأنا جنب لك. شكرا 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 شكرا. واش راكي هدى؟ هدى صديقة البرنامج. هدى دركا ما وليناش نحوسو، لازم كي ندور نشوفها. هدى تتبع عمو يزيد وين يكون. عمو يزيد يحبك بزاف بزاف بزاف. ها؟ غير حظك. ربي يطول عمرك، ربي يخليك بنتي، ربي يخليك. اذا احنا ماذا بينا الاطفال اللي يحبونا ونحبوهم نكونوا لهم اوفياء كما راهم اوفياء لنا. اذا هذا وعد عمو يزيد ان شاء الله راح يكون وفي لكم، وربي يقدرنا ان شاء الله باش نزرعوا ولو بسمه على وجه طفل. برافو بنتي، مرحبا بك، مرحبا بك. أنا المعاق لكن بإرادتي وعزيمة، إلهي ربي قادر أرادني عديمة، لكنني أثابر لغايات عظيمة. زماني لو يطول تحدي لا خمول، سأسعى للوصول لغايات العظيمة. زماني لو يطول تحدي لا خمول، سأسعى للوصول لغايات العظيمة. أنا المعاق لكن بإرادتي وعزيمة، إلهي ربي قادر أرادني عديمة، لكنني أثابر لغايات العظيمة. أنا مثلك. إذا كما وعدناكم هذه النزهة في الباخرة هذه راح تكون إن شاء الله، وما تكونش مرة ولا اثنين، راح تكون لأنه باخرة الدوفان مع شركة رامي وشركة شيبس مهبول ومجمع الشروق وعدونا باللي رايحين نديروا نخرجوا بزاف في الباخرة هذه، خاصة للأطفال، لأنه الطفل بالمرات تقول، لأنه الطفل اللي عنده احتياجات خاصة في العالم كامل بأسره تسيبوه بالمرات يخلوه، قال خليه في الدار ما نخرجوش، كي نروح نضيف عندي يما ما نديهش، كي نروح، يعني أنا عارفين كاع هاد المشاكل اللي راكم تتخبطوا فيهم. حنا ماذا بينا كي تجوا لعندنا تجيبوهم، هذا هو بلايص واحد اخرين ما تدوهمش من هنا تجيبوهم. مرحبا بكم، مرحبا بكم. Bien sûr، bien sûr. هاي. لكنني أثابر لغايات العظيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. نشكركم على هذه الدعوة هذه، وإن شاء الله ما تكونش خطرة واحدة في العام، تكون دائما هذو الذراري يحتاجوا دائما الرعاية، وإن شاء الله نوفر لهم كل حاجة باش إن شاء الله أي حاجة نجموا يعاونوا بها. ويعطيكم الصحة، والشيخ يزيد يعطيه الصحة، فرحنا ذراري وفرحتونا كاع. بصراحة أنا فرحان الشيخ يزيد، دينا شفنا بابور، حوسنا، كاين كاطو، كاين jus، كاين سيديات، ها سيدي، ها سيديات، طاو سيدي وطالي كاسن. بسم الله الرحمن الرحيم. عمو يزيد قدم لي هدية، شكرا عليه ويعطيه الصحة لي قبلنا. السلام عليكم. نشكر عمو يزيد، كثر خيره، هو اللي دخلني بابور وكثر خيره، وطريق cadeau هو كاس، كثر خيره. جينا لهنا عجبتنا الحصة تاع عمو يزيد بزاف بزاف، خاصة بنتي هدى تحب بزاف عمو يزيد، كل ما نجيبها ما تمرضليش، ونشكر عمي يزيد بزاف بزاف، يعطيه الصحة، بارك الله فيه هو وكاع اللي يخدموا معنا هنا، الله يبارك، ما عندنا ما نقولوا فيه، يعطيك الصحة يا عمو يزيد. نشكر الله عمو يزيد وصحة وشكرا. الصحة صحة عمو يزيد، دينا قادو ودخيلو، رحنا بابور شفنا وحطوا حوسين وقم الصحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. قولوا عمو يزيد تقطعها ومن أغسلها. نشكر عمو يزيد وقطعت الله عبد الله. تحبي عمو يزيد، تحبي عمو يزيد؟ ايه. واش تقولي له؟ قطعت العبد نقول عبد وطنك. حبيت تموتي عليه. خلاص. شكرا بزاف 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 بزاف. وبطعنا. باسم المدير العام مسيو درايدي محمد، رحبنا بالضيوف والاطفال، والحمد لله استقبلنا هاد الضيوف. ولكن كان الجو شوية يعني ما كانش في صالح باش ندير لهم الرحلة هذه. بمناسبة هذا العيد، عيد les trisomies، يعني ماذا بينا ان شاء الله ماهيش هذه الرحلة الاخيرة، ان شاء الله تكون رحلات كثيرة ان شاء الله في المستقبل. ودرنا هذا الحفل هذا مع سي شاب يزيد، وكانت حفلة يعني في ما شاء الله، ونشكرهم كثير ونشكر الضيوف même les parents d'élèves. وحنا رانا في الخدمة ان شاء الله، وماشي هذه ابتداء من اليوم، ان شاء الله تكون اكثر رحلات ان شاء الله.